الإسلام دشمن جماعات أولى عند الدماء تصرف كافر يكون بين يوم الزاد الجماعة ولهدي من بعد سحاب واستبداد ويبقى من بعد سحاب واستبداد كيف وضبطك تزوية كفاية فنزح إلى منطقة خطك وخاطي نعم بالدقة وسبيلي لا خليك شباب لا خليك شباب لا خليك بتكلم سبب رسولك يا رسول الله ولا خليك خليك شباب ضربوا من شباب كم قال مكتكل فكار دينار ولا شيء كذا